دا اشوفكم هسه مباشر. ابراهيم الشبالي، شلونك ابراهيم؟ اهلا بك يا وجعي يا احمد البشير، اهلا بك يا وجعي. راح يطير احمد، الولد راح يغمى عليه. انا لاجل دا اشوف اللقاء. اي. هسه وكلش مستمتع بلقائكم واشتيتكم. فدوى وانا القلب. كلش احب ابراهيم وكلش متعاطف وصديقي وهو صديق الوجع. الله. بس يعني يحكي علي هواي. أحمد، ابراهيم يحكي عليك؟ اي. لا. يقول انت ما تعرف لغة الضوء بابا. صدق ابراهيم، ما دام احمد ويانا على الهواء واحمد ما مسويها بحياته ويا اي برنامج. إيه. انت شلون تقول له لاحمد انت ما تعرف لغة الضوء؟ سيبقى احمد البشير لا يعرف لغة الضوء ولا يعرف صوت الفراشات ولا يعرف حكاية الانهار. يا وجع يا احمد البشير، يا وجع الذي لا ينتهي. زين احمد. انا راح اسوي شغله وياك. اي، قول قول. عثمان، راح إيه. اسوي شغله. اريد انطي شيء لابراهيم وبالمقابل اخذ من عنده شيء، تبادل تجاري، اخذ من عنده سترته الحمراء وانطيه سيارة هديه. الله، اوقف اوقف ابراهيم، اوقف اوقف، خلينا نفتهم. الست القمصله الحمراء جايبها وياك الاربيل ابراهيم؟ انا بالبيت مخليها بس. والله هسه عنده استعداد يروح للشرقاط ويجي وركض يروح. زين احمد. خلاص والله. احمد، هذا أنا وعد. آخذ من عنده الستر. هذا وعد والله. تسلم تسلم استاذ احمد، بارك الله فيك. والله شوف، راح اقول لك شيء، شوف شغلتين صارن اليوم وبالصدفه سبحان الله، انه اولا احمد البشير عمره بحياته ما مخابر على برنامج لا على الهوى ولا غير الهوى. نعم. هاي شغله، وشغله ثانية، شوف انت ايش قد تعرف سياسيين وايش قد تعرف شخصيات وايش قد التقيت، وكلهم يعرفوك من داخل منطقتك ومن داخل بلدك، واحمد البشير اللي متغرب بتلفات الدنيا حس بيك من خلال كلمتين قلتهم بالبرنامج. الله يسلمك استاذ قحطان. ابراهيم ابيض وابراهيم نظيف وابراهيم ورده مال الله ويستحق كل الدعم، وان شاء الله يا ربي الله يفتحها بوجهك وتكبر اكثر واكثر، واشوفك مصدر كتاب من صدق، مو بس كاتب وما عندك كتاب. والله هسه صدر لي كتاب استاذ احمد. شلون؟ صدر لي كتاب نصوص بيض قلب ابيض عنوانه. انا اريد القلب الابيض او في النصوص. هو هسه انت اذا تقول له بطل شعري بطل. لا خليه يستمر والله يوفقه ان شاء الله. احمد البشير الاعلامي الراقي والاخ والصديق، حبيبي اني الله. جدا اشكرك على هذا التواصل، وجدا اشكر مشاعرك ويا اخوتك العراقيين بالله العظيم ومو مجاملة. الله يسلمك حبيبي. شكراً إلك، جزيلاً شكراً لكم. إلك. اسبوع الله توصلك السيارة ابراهيم. اسبوع الله تسلم. توصلك السيارة. تسلم تسلم استاذ احمد، بارك الله بيك ونعم منك. تسلم. شكرا الله لك. يسلمك. اشكرك. ومن برنامج جمهورية البشير الأشهر عراقيا وعربيا، شكرا لك أحمد أحمد البشير. شكرا حبيبي شكرا قحطان، حبيبي، شكرا شكرا. جزيلا. هلا بيك، هلا بيك.